اذا كنت صاحب شركة او مكتب او محل او داخل البيت، فضروري تكون عندك هاي القاصه، القاصه الحجم الكبير، الحجم 30، design ها حلو وحجمها كلش حلو. تعال يمي خليني اشوفك الحجم. اول شيء بالفيته بعد العرض ايش قد؟ 38 سنتيم، الارتفاع ايش قد؟ 30، النزال ايش قد؟ كذلك 30 سنتيم. قوية ومرتبة وحلوه، الكترونية ومفتاح، يعني تشتغل بالمفتاح وباللمس. تعال يمي، واحد، اثنين، ثلاثه، اربعه، فتحتها قدامك، انفتحتها. صراحة اغير لك الرمز بضغط زر وحده مطولة هنا، راح يتغير عندنا الرمز. تعال يمي، هسه سديتها، راح اغير الرمز. عندنا مثلا شو نسويها؟ واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ثبت الرمز. شنو ترجع تدوس؟ واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، فتحت عندنا. بعد الاستاذ العزيز ثلاث الوان، اللون الاول شيء ال off white، واللون الاسود، واللون الرصاصي، الثلاث الوان عصرية وخرافيه. تعال شوف لي، مو قلنا بيها مفتاح؟ مجرد ما تفر المفتاح فره واحدة فتحت عندك. تعال يمي، عبالك المفتاح يشتغل عليهن كلهن؟ لا، ما يشتغل عليهن كلهن. تعال شوف قدام عينك، ما يشتغل نهائيا، ما يفتحها نهائيا. ليش؟ لان كل وحده وياها يجي مفتاح، مفتاح خاص بها. تعال شوف اياها من الداخل، جت بطابقين، طابق اول وطابق ثاني، اربع بطاريات تجي اياها داخلها. وشوف هاي الوصلة مال ايش؟ مال الذهب، مال هاي الامور، ما تاذي لكم اي شيء. طابقين مثل ما قلت لكم، وحجمها كلش مناسب وقويه من دافوكس الغني عن التعريف. ثلاث شفتات مو شفتين. تعال شوف حجم الشفتات، شفتات كلش قوية وخرافيه، نهائيا ما تنقص. وطلبوها هسه ولا تفوتون الفرصه، والتوصيل عندنا الكل العراق.